السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا الف مرحبا بالناس جداد اللي انضموا لينا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ولقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة وعشركم مبروكه ورمضان كريم. البنات، عندي هنايا نشارك معكم الطريقة ديال الشباكيه ان شاء الله باذن الله تعالى وبركاته. عندي هنا كيلو ديال الدقيق، دقيق ابيض، وعندي هنا كاس ديال زنجلان مطحون ومغربل، غنضيف كاس ديال اللوز مطحون ومغربل، عندي هنا معلقه كبيرة ديال النافع مطحونه ومغربله كذلك، وعندي معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة مطحونه ومغربله، وعندي معلقه كبيرة ديال قرفه مطحونه ايضا ومغربله. هاد النواشف البنات كاملين راه غنخلطهم ان شاء الله باذن الله. غنضيف هنايا مسكه حره طحنتها مع الملح، من بعد البنات غنخلط هاد النواشف كاملة وغادي نغربلهم ان شاء الله باذن الله تعالى وبركاته. عاد نضيف المكونات الاخرين اللي هما مكونات ملي غنخلط هاد النواشف كاملة البنات غنعاود نغربلهم كاملين. البنات عافاكم اللي مازال ما درت j'aime ما تنسانيش من j'aime، و الى عجبتكم هاد الطريقة كتبوا لي في التعاليق، واللي مازال ما اشتركتش في القناة ديالي تشترك فضلا وليس امرا. اللي عجبها المحتوى ديال القناة تبارطاجي مع احبابها ومع الاصدقاء ديالها. دوكا البنات راني غربلت كامل دوك النواشف ونسيت خميره يلا ضفتها. نخلط كامل هاد النواشف باش دخلت معاهم الخميره، نسيتها في الاول. دابا غنضيف كاس ديال الزيت مخلط فيه زيت نباتي وزيت زيتون نص نص، وعطاني كاس كبير، كاس العنبه. عندي هنايا كاس ديال الزبدة، هاني البنات غنخلطهم كاملين وغادي نعاود نغربلهم. عاد نضيف ماء الزهر، ها هو كاس ماء الزهر. نتوما البنات وغنضيف كاس ديال الماء اللي ضفت، عفوا عندي هنايا بيضة، اصفر بيض، ماشي بيضة كاملة، اصفر بيض فقط. يمكن لكم البنات تضيفوها، يمكن لكم بلا تستغناو عليها. وراه تقطع ليا الفيديو، ضفت كاس ديال الماء فيه الزعفران شعره. هاني البنات من بعد ما عجنت العجينة او الشباكيه ديالنا غادي نقطعها كطرف وغادي نخليها في واحد البلاستيكه واحد 20 دقيقة حتى ربع ساعة. نتوما البنات راه خليتها حتى ارتاحت واحد ربع ساعة حتى 20 دقيقه. هنايا غادي ندلكها بالدلاك على شكل مسمن ونخليها ترتاح واحد المدة ديال مده تقريبا ديال 20 دقيقة او. تبعوا البنات هذه الطريقة، والله العظيم البنات راه الطريقة سهلة وبسيطة. علاش انا البنات دوزت كلشي في الغربال جوج مرات، ما بغيتش نحصل على شي حبيبات هكا كتقطع ليا العجينة او وراه غير تقطع الفيديو. ما راه من بعد ما دوزت كلشي في الغربال راه طلع ليا شي حبيبات تمايا، ولكن راه تقطع ليا الفيديو مع الاسف. غندلك كلشي البنات وغنخليهم عاوتاني في هاد البلاستيكه هادي اللي كتسد، بلاستيك غذائي. البنات الا وصلتوا هاد المرحلة في la vidéo اللي مازال ما دارت like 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 البنات، دير like وما تنساونيش البنات من الدعاوي ديالكم، ترحموا لي على الوالدين الله يرحمهم في هذا النهار وفي هذا الشهر المبارك، الله يرحمهم ويرحم جميع المسلمين والمسلمات يا ربي. واي وحده كتمنى شي حاجة نطلبوا من الله يحقق ليها الامنيات ديالها في هذا الشهر. انا يا البنات صافي راه انا بديت كنشكل الشباكيه. عرفتوا البنات هاد الماكينة هادي راه عذباتني صراحة الله البنات، كانت راسي بها، ولكن هي راه كتعطي نفس العبار، ولكن ضروري البنات تخدموا بجراره اخرى. هاد الجراره هادي راه كتعطي لكم نفس القياس، نفس العبار، ولكن نفس القياس، ولكن راه عذباتني صراحة. هنا البنات غنشارك معكم الطريقة باش كنشكل الشباكيه. هاد الطريقة البنات راه ساهله ماهله، هانتوما كيف ما كتشوفوا. من بعد ما نشكلوها غادي نقطعوا دوك الزوائد. هانتوما البنات حصلت على شكل وردة اللي هي زوينة صراحة وسهلة وبسيطة. غنعاود نفس الطريقة. من بعد البنات ما شكلت الشباكيه كاملة، خليتها حتى ارتاحت تقريبا واحد تنشفات ليا على حسب الحرارة ديال المنازل ديالكم. طيبتها، راني طيبتها كاملة، صافي وصلت المراحل الاخيرة وصورت معكم الطريقة ديال الطياب ديال الشباكيه حتى هي. البنات عفاكم البنات كيف ما قلت لكم في اول فيديو، ما تنسونيش من les likes، وما تنسونيش من الدعاوي ديالكم، وما تنسونيش من ال partage. الله يجازيكم بخير وشكرا.